وشهيد عامود. كذلك نذكركم بقى يومين، فليلة الجمعة، خميس على الجمعة، راح القوات راح تجيكم رسائل، راح يضربون الحشد الثلاجات ويتحرر بلدنا. يبو أولي كل شيء يرجع، بيوتكم، منازلكم، سياراتكم كلها ترجع غصبا ما عليهم. وينه هو قانون نظام بعد وينه؟ حسبيكم بابات السحل يبدي 6:15. يا هذا اللي يضرب طلقه يرمي طلقه يتفلش بيته. نعم. اللي يغتصب تنشال خصيانه. نعم. وقدام الكاميرا يطلع تحديثات لازم. شربت ماء بالصحة بالعافية، عافيات حباب. يلا شوفكم بخير. Tschüss ciao bye bye. Tschüss ciao bye bye. Tschüss. شكرا لكم.